يا جماعة. يا جماعة، جماعة صودا تيمبو وصلت يا بابا. طبعا بدنا على فكرة في هدية لمريومة هون، تعال نشوف شو هديتك انت هون. ايه بدك اللون الزهري ولا اللون الاصفر؟ اللون الاصفر. اللون الاصفر، يلا لبابا الزهري. مبدئيا قبل ما نشوف الطعمات الجديدة من سودا تيمبو، بحب أأكد لكم إن أنا من جماعة السودا تيمبو الأساسية، أطيب سودا بالنسبة لإلي. يلا نشوف الطعمات. هات نبلش بطعم العنب. طيبة سودا بس عنب، تفهمين؟ الطعم الثاني توت lime، حتى نذوق. برضه طيبة، برضه لجم بطلب توت. والثالثة على طعم الأناناس، أنا بحب الأناناس. بسم الله. طيبة كمان، طيبة. هالقد تضحك إنها طيبة. طيبة طيبة. الثالثة على طعم الدراع. هالقد بضحك ولا اشرب؟ برضه طيبة، لازم تجربوها، طعمها رهيب. الملخص من الاخر كلياتهن طيبات، بنصحكم تجربوهن كلهن، فيش نوع معين تتركوه عن نوع يعني جربوا الكل. ملانات غاز وطعم بجنن وبتلاقوه بالاسواق. يا بابا. على قلبك يا بابا. عمهلك. عمهلي؟ لا عمهلي صعب.